أنا اسمي هاجر إسماعيل وأنا بالصف الثالث. أنا صلي هون بمدرسة مخيم عائدون 3 سنين. وأنا إلي حلم مثل كل أطفال العالم. حلمي هو إني أكون مدرسة للأطفال مشان يستفيدوا ويفيدوا. هلأ أنا بدي أسأل رفقاتي عن أحلامهم مشان أعرفها. أنا حلمي إنه يكون كل حال ونبدي على بيتنا الأمن. أنا حلمي إنه نسوي غرفة لكل يوم زهري. أنا حلمي إنه نحفظ القرآن الكريم. أتمنى يرجع بابا ألعب أنا وياه في الفيلم. تنزل تلج كل السنة بس بدون برد. حلمي كل يوم أن يكون في تلج ولعب فيه. حلمي اشتري لعبة باربي ومشط له شعره ونيمه حد الصوبه. حلمي كل يوم باكى فروج. حلمي دوب التلج ارجع المدرسة شوف الفاضي. حلمي اشتري سيارة تحكم العب بيها. صغير ان احيا بسلام في بيت تصحو بزواياه الاحلام. يعبق بنسيم الحب يغسل لي الأيام. لا أزال صغير أنتمي للحنان. أغفو حين أطير على جناح أصوات الأحباب تحطم الجدران.